بديت الحرفة هذه، بديتها في ال confinement parce que علاش؟ الناس كامل كانت حابسه، ما خدمناش 4 شهور ولا 5 شهور ولا après. انايا parce que علاش؟ كنت ندير les bricoles خفاف هكا في الدار، ومن بعد بال confinement هذا قلت انا لازم il faut que je trouve une solution، parce que علاش؟ ما على بالناش الوقت هذاك، بالك ما نخدموش 10 سنين، بالك ما نخدموش 5 سنين، ça dépend. على كل حال نخدم دائما، généralement الوقت اللي نخدم فيه شغل نكون هنايا هنا في كيما دارنا في centre-ville، نخدم من 7 تاع العشية حتى ل1، 12 تاع الليل كل يوم، كاع الايامات، كاع العام. على العام تلقايني هنا من 1 تاع الليل حتى ل1 تاع الليل، 12 تاع الليل toujours. من ذاك عندي كراسة راني نخدمهم، من ذاك عندي طوابل كل خطره وشنو، ومن ذاك عندي عفايس قدم نعاود نبدلهم. زعما par exemple كيما les buffets زعما القدم تاع بكري. واحد المرة جابت لي بيفي قديم في عمره 80 سنه، genre خلاص راشي راشي راشي، عاودته لها رجعته لها genre buffet تاع cuisine. قلت لك حاجة الاولى اللي بديت بها، خدمت genre une petite guitare en miniature، شغل جيتاره صغيره. ومن بعد خرجت لي identique، خرجت لي حاجة في l'original، خرجت لي حاجة شابه. خدمت les cubes en bois هذوك تاع اللي يجوا مربعات، يجوا ثلاثه، واحدة كبيرة واحدة صغيره، خرجت لي original. خدمت une cheminée، cheminée هذه تاع normal كيما تاع بكري، خرجتها identique، خرجتها حاجة هذه غير في ال confinement. انا زعما تجيبي لي même حاجة مكسرة مفتك شغل نعاود نخدمها، شغل حاجة كل حاجة تخدم pour moi، ما عنديش زعما حاجة ما تخدمش ولا، كل حاجة نعاود نخدمها ونعاود نمونطيها. الحاجة الاولى، le premier plan اللي نديرو انا شغل كيما يقول لك نخدم la solidité، شغل نرجعها صحيحه ومن بعد نرجعها à l'original.